Profitez pas. مليحة مليحة. هيا هيا. الشخصين هذا اللي يخدموا هنايا، المكان هذا تاع مكان عمومي كما تشاهدوا. دير بها السيارة. والله غير لقيتو نحبك بالعيلة. كيفاش لقيتو؟ هذه من marketing، يعني استعملوها بزاف الشباب تاع دوكا. تشاهدوا عندك عند مشاهدتنا لذ بالفرار، وكان حامل معه مؤثرات عقلية من نوع كيتين. هذه كما كنت تشاهدوا كيتين. Bon عندك مبلغ مالي من عائدات البيع. لا امن. وهذه بعد التحريات ندخلوها للمقر نزيدو نتحراو معاه مليح. كنا عند هذه السيدة هذه كانت في محطة المسافرين. بعد التفتيش تاع الزميلة تاعنا تبين لنا بهذه كاينه عندها حبه prégabaline 300.